وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. وقال عز وجل: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. عن المسور بن مخرمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما فاطمة بضعة مني يؤذيني ما آذاها. أخرجه البخاري ومسلم. عن عبد المطلب بن ربيعة بن الحارث بن عبد المطلب رضي الله عنه أن العباس بن عبد المطلب دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم مغضبا وأنا عنده، فقال: ما أغضبك؟ فقال: يا رسول الله، ما لنا ولقريش إذا تلاقوا بينهم تلاقوا بوجوه مبشرة، وإذا لقونا بغير ذلك. قال: فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى احمر وجهه، ثم قال: والذي نفسي بيده لا يدخل قلب رجل الإيمان حتى يحبكم لله ولرسوله. ثم قال: يا أيها الناس، من آذى عمي فقد آذاني فإنما عم الرجل صنو أبيه. حديث صحيح أخرجه الترمذي والحاكم وأحمد والبزار والطبراني وابن أبي شيبة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكل من هذه الشجرة فلا يقربن مسجدنا ولا يؤذينا بريح الثوم. أخرجه مسلم والترمذي وابن ماجه. القسم 11: الرحيل. باب توديع النبي صلى الله عليه وسلم للناس. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يرمي على راحلته يوم النحر ويقول: لتأخذوا عني مناسككم فإني لا أدري لعلي لا أحج بعد حجتي هذه. أخرجه مسلم. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما في حديث خطبة النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر في الحج قال: فطفق النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم اشهد، ثم ودع الناس فقالوا: هذه حجة الوداع. حديث حسن أخرجه ابن ماجه. عن سالم بن عبيد الأشجعي رضي الله عنه قال: أغمي على رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه فأفاق، فقال: حضرت الصلاة؟ فقالوا: نعم. فقال: مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر أن يصلي للناس، أو قال: بالناس. قال: ثم أغمي عليه فأفاق فقال: حضرت الصلاة؟ فقالوا: نعم. فقال: مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت عائشة: إن أبي رجل أسيف، إذا قام ذلك المقام بكى فلا يستطيع، فلو أمرت غيره. قال: ثم أغمي عليه فأفاق فقال: مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس فإن كن صواحب أو صواحبات يوسف. قال: فأمر بلال فأذن وأمر أبو بكر فصلى بالناس. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد خفة فقال: انظروا لي من أتكئ عليه. فجاءت بريرة ورجل آخر فاتكأ عليهما، فلما رآه أبو بكر ذهب لينقص فأومأ إليه أن يثبت مكانه حتى قضى أبو بكر صلاته. وذكر بقية الحديث.
حديث صحيح أخرجه الترمذي والنسائي وابن ماجه وابن خزيمة وعبد بن حميد، وقد ذكرنا منه موضع الشاهد. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: آخر نظرة نظرتها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كشف الستارة يوم الاثنين، فنظرت إلى وجهه كأنه ورقة مصحف، والناس خلف أبي بكر، فكاد الناس أن يضطربوا، فأشار إلى الناس أن اثبتوا، وأبو بكر يؤمهم، وألقى السجف، وتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم من آخر ذلك اليوم. أخرجه البخاري ومسلم. باب آخر كلام النبي صلى الله عليه وسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول وهو صحيح: إنه لم يقبض نبي حتى يرى مقعده من الجنة ثم يخير، فلما نزل به ورأسه على فخذي غشي عليه، ثم أفاق فأشخص بصره إلى سقف البيت، ثم قال: اللهم الرفيق الأعلى، فقلت: إذا لا يختارنا، وعرفت أنه الحديث الذي كان يحدثنا وهو صحيح. قالت: فكانت آخر كلمة تكلم بها: اللهم الرفيق الأعلى. أخرجه البخاري ومسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أنها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وأصغت إليه قبل أن يموت وهو مسند إلي ظهره يقول: اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق. أخرجه البخاري ومسلم. عن علي بن أبي طالب عليه السلام أن النبي صلى الله عليه وسلم كان آخر كلامه: الصلاة الصلاة، اتقوا الله فيما ملكت أيمانكم. حديث صحيح أخرجه أحمد وأبو داود وابن ماجه. باب وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. هيأ الله تعالى في القرآن الكريم نفوس المؤمنين لتلقي خبر وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، فقال سبحانه مخاطبا لهم عقب غزوة أحد: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وقال سبحانه: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون، كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وخاطبه جل جلاله بقوله: إنك ميت وإنهم ميتون. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين. أخرجه البخاري ومسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه، فقالت فاطمة عليها السلام: وكرب أبتاه، فقال لها: ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت: يا أبتاه، أجاب ربا دعاه، يا أبتاه، من جنة الفردوس مأواه، يا أبتاه، إلى جبريل ننعاه. فلما دفن قالت فاطمة عليها السلام: يا أنس، أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب. يا أنس، أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب. أخرجه البخاري. باب توديع النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين توفي سجي ببرد حباره. أخرجه البخاري ومسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن أبا بكر دخل على النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته، فوضع فمه بين عينيه ووضع يديه على ساعديه وقال: ونبياه وصفياه وخليلاه. أخرجه أحمد والترمذي في الشمائل وأبو داود والدارمي. عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف قال: توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر في طائفة من المدينة،
فجاء فكشف عن وجهه فقبله وقال: فداك أبي وأمي، ما أطيبك حيا وميتا، مات محمد صلى الله عليه وسلم ورب الكعبة. حديث صحيح مرسل أخرجه أحمد.